الاخوات وكنسد، فهمتوا؟ شوف الشكل ديالو كي جا. ها نتوما الاخوات، علم زوينات. يعني ها دابا واخا نحل انا الباب، شفتوا؟ واخا نحل واخا نسد. احسن ما خديت من ليدل ديال البنات وهي هاد الكوكوط ديال الحريره اختي، la marque ديال طيفال البنات، 10 سنين ديال la garantie، فيها 6 يطرو يا البنات، خمسة ديال ال système اختي ديال ال sécurité، la marque ديال طيفال، وكتجيب الكسكس ديالها واعرة يا البنات. ها هي اختي، اللي intéressée راه حاطينها لكم اختي ما شاء الله، وب quantité كثير على حسب سيدنا رمضان. كتسولوني عليه دائما، من خديتيها بشرى؟ هذا البنات اللي دايرة في الحيط الاخوات، انا مبروطياجي به الكوزينه، دايرة من ورا البلاكه البنات. عرفتوا راه واعر، كناخذو دائما من اكسيون. هو هذا الاخوات، دائما كناخذو اختي غير من اكسيون. فينكم الحادقات؟ فينكم عشاق الحلويات؟ والله اختي ما تصدقوا الثمن ديال هاد les moules هادو، كنت بارطاجيتهم معكم ب 4 اورو 89. اليوم اختي لقيتهم دايرين لهم غير 2 الاورو 63، ناقص 46%، وجوج الاورو يا البنات غتاخدي moule ديال الكيك ديال الجينواز البنات، كيتحل من هنا وكيتسد غير بجوج الاورو 63. اختي دابا غادي نشرب ديالي معاكم، بسم الله على بركة الله. العسل الحر والله، بسم الله. عمر ليدل جاب لكم هاد ال qualité يا البنات. عرفتوا حمقني هاد ال mixeur هذا، واعرة البنات، كتحكمي في درجه السرعة ديالو، بغيتي تزيدي بغيتي تنقصي، انت اختي اللي كتحكمي. اول مرة كنلقى بحال هاد ال mixeur فيه هاد ال style هذا، عرفتوا عجبني يا البنات. كيجي اختي ال mixeur، كيجي الضرابه البنات والكاس ديالو، عرفتوا راه واعر واعر هذا اختي، كيجي سيليكون باش ما كيتزعزعش فاش كتكوني طحني. هاد ال ensemble اختي حطوا لكم اليوم ليدل وثمن رخيص. اول مرة يا اختي ليدل كيجيب لكم هاد ال qualité يا البنات. عرفتوا سريولات كيحمقوا واعرين اختي ديال هاد البرد هذا. بالنسبة للاخوات محجبات بلا محجبات، فنين وفنين يا البنات، كيجيو عراض علم زويناتهم حمقوني، كيجيو طالعين على حساب الكريشه اختي، كيحميو لك حتى الظهر ديالك علم زويناتهم. هادو اختي كيجمعوا لك الكريشه وكيجمعوا لك الجناب، جايبينهم لكم في ال noir، جايبينهم لكم اختي في ال gris، وجايبينهم لكم حتى في ال rose bébé، ناقص 30%. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش خباركم؟ خاصكم بشرى اخواتي. هذا الفيديو اختي بدات لكم من الدار كيف ما وعدتكم يا احلى اخوات واحلى متتبعات. المجر اللي كان سبق لي وخديت من ليدل المرة الفايته الاخوات، وكنت قلت لكم راه غادي نبارطاجي معكم، غادي نوريكم فين غادي نديرو وغادي نوريكم لاش خديتو الاخوات. ايوا دابا قلت ضروري نركبوا باش هكا تشوفوا علاش البنات، باش حتى اللي بغاتو واللي يعني عجبتها الفكرة تمشي تاخذوا، راهم حاطينهم ما شاء الله في ليدلات كاملين البنات. كيجي واحد المجر زوين الاخوات، وكتبقى حتى فكرة بزاف، يعني ديريه فين ما بغيتي، يعني ماشي ضروري اختي في الكوزينة كيما غندير ليه انا، تقدري ديريه في بيت النعاس، تقدري ديريه في الماريو ديالك، في دوشك، فين ما بغيتي ديريها الاخوات. زوينة ديال قبل ما نركبوا كيجوني بزاف ديال الاسئلة، كيقول لك اختي بشرى الله يستر عليك بارطاجي معنا شنو هما الفيتامينات اللي كتشربي، كيفاش اختي كتفيقي في الصباح، وكيفاش اختي حنا راه كنفيقوا ما كنقدوش نوضوا. والله يا البنات اش غنقول لكم، راه ضروري خاصكم تاخذوا شي حاجة، راه ما يمكنش غتعولي غتقولي غنجي غنفيق غادي نشرب واحد الكويس ديال القهوة ولا راه هو اللي غيعطيني l'énergie النهار كامل ولا هو. راه الاخوات ضروري خاصكم تاخذوا فيتامينات. انا الفيتامينات اللي غادي نبارطاجي معكم والله القسم راه ما اشارة ما حتى شي حاجة، لو واخداهم من la pharmacie وشاريهم بفلوسي احسن ما خديتي البنات. والله القسم كنفطر البنات pardon، كيعطيوك l'énergie ما شاء الله، فيتامينات طبيعيين، pardon، كيعطيوك واحد l'énergie واعرة واعرة يا البنات. والله الا احسن ما خديت شي حاجة زوينة كتعطيك l'énergie النهار كامل، يعني كتبقاي ما كتحسيش بديك la fatigue ولا ديك السخفه ولا ديك النهجه ولا، يعني ما شاء الله. غير هو البنات وياكم تاخذوهم في العشية، وياكم راه العشية راه ما غاديش تنعسوا الليل، الليل اختي غادي تنوضي تخملي. هادو الناس كيتشربوا في الصباح لان باش كيعطوك l'énergie النهار كامل الاخوات. ايوا بعدا واش رديتو البال الكاتمه اختي؟ هادي الكاتمه البنات اللي كنت بارطاجيت معكم خديجة الاخوات من اكسيون. والله عرفتوا راه ما شاء الله ما شاء الله كتجي غزاله غزاله. عرفتوا البنات راه حطيناها في الكحل وحطيناها في الخضيضر، هي هذه اللي كنت خديتها من اكسيون. غير حيت انا عارفه بزاف ديال الاخوات غيسولوني، عرفتوا راه كيجي الثوب ديالها واعر يا البنات، فنه فنه، هي والسروال ديالها كتجي غزاله الاخوات فنه. هادو كنصحكم بها الاخوات، مازال ما صبنتاش vraiment، يعني مازال ما صبنتاش البنات، ولكن زوينة الثوب ديالها غزال. 13 اورو 99. يقول لي واش رجعي الفيتامينات. المهم انا خديت جوج ديال الانواع، هذا كنت بارطاجيته معكم خديته اخر مرة البنات. انا غنسكرينو حيت كتبان لكم الكتبة مقلوبة، وغنخلي لكم التصويره ديالو. هذا هو اللي كنشرب دابا حاليا، وهذا هو اللي سالا ليا. ولكن انا البنات غنكون معكم صريحه. البنات والله قسما بالله هذا هو اللي سالا ليا. البنات كنصحكم بهذا. علاش؟ غنقول لكم واحد القضيه، انا غير واحد القضية هذا اللي علاش ما عجبنيش، ما عرفتش البنات، هذيك الكابسول ديالو فاش كنخويها بحال خاصك تبقاي تخوي، خاص، فهمتوا البنات؟ ها هو شفتوا، ماشي بحال هذيك كتجيني facilement. هذه هي la différence، هما ما كاين حتى شي différence اخرى، فهمتوا البنات؟ كتجي على هذا الشكل هذا البنات. والله الا شي حاجة زوينة زوينه. كنشدو كنديروا الاخوات. انا اختي رجعت معكم، مشيت اختي جبت كويس، درت اختي عارف كويسة ديال القهوة البنات، درت شوية ديال الماء. هذا هو هادشي اللي كنديرها البنات انا كل صباح. فين هي اختي البرا؟ هي هادي، كتخلطيها comme ça البنات، comme ça comme ça كتخلطيها. هاد العملية كنديرها كل صباح من بعد الفطور البنات. كندير شوية ديال الماء، ما كنكثرش البنات، فهمتوا؟ درت غير شوية ديال الماء صافي الاخوات. كتهرسيها من هنا comme ça، merci قاصحة ياك. ودابا غنقلبها ونهرس من الجهة الاخرى صافي. شوف البنات، هذا علاش قلت لك، هذا علاش ما كديرش في ساعه، ماشي بحال الاخر في ساعة كتخوى. المهم ما عليناش، mais vraiment زوين بجوجهم، كيعطيو énergie بجوجهم زوينين. عرفتي دابا كنخوي كنشم ريحه العسل الحر البنات، شي حاجة طبيعيه، ريحه العسل الحر. والله البنات الا ريحه العسل الحر عاطيه. انا هادو البنات شكون اللي نصحني بيهم؟ راني كنت قلتها لكم، كنت شفت واحد الفيتامين ديال ضجه كبيرة وكلشي كيهضر عليه وكلشي كيقول زوين. والله البنات ومشيت نشريه، قال لك راه واعر وكذا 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 وكذا. صافي ها هي خوات، كلشي تيقول زوين، ومشيت البنات نشريه من la pharmacie. la pharmacie خدامه فيه، هذا اللي حدانا خدامه فيه واحد السيدة ولدها كيقرا مع ولدي في المدرسه، وهي تقول لي واش راه شنو بغيتي؟ قلت لها بغيت. قالت لي شكون اللي ينصحك بهذا الفيتامين هذا؟ قلت لها راه داير ضجه كبيره. قالت لي شنو ضجه اختي؟ قالت لي راه خايب هذا، قالت لي راه كله chimique، قالت لي هذا راه، قالت لي راه صعيب للذات، قالت لي لا ما تشريش. قالت لي شنو بغيتي؟ قلت لها ودي اختي راه كنظن نجري، ملي راه بغيتي حاجة زوينة هكا اللي تعاونك تحيد منك ديك la fatigue، ديك النهجه، ديك السخفه، و en même temps تعطيك l'énergie على حساب النهار كامل، وتكون فيتامين زوين للصحة ديالك. قالت لي بشرى هذا اللي عطاتني هذا، قالت لي بشرى هذا هو باش كنصحك. انا غنسكريني ونخليه لكم البنات، اقسم لكم بالله العلي العظيم. قالت لي بشرى واعر واعر هو البنات. المهم هذا راه بحالو تا هو راه كيبقى bio البنات، شي حاجة طبيعيه. الا بغيتو تاخذوا فيتامين زوين، ها هو اختي. دابا غادي نشرب ديالي معاكم، بسم الله على بركة الله. العسل الحر والله، بسم الله. كثرت الماء يا خوتي، واش انا درت غرف على قدهم؟ عاد قلت لكم ما تقلوا ما تكثروش. والله اذا كثرت الماء. ما شاء الله، عسل، النسمه ديال الحامض، النسمه ديال العسل. والله يا البنات، بسم الله. وحق الله يا البنات اذا زوين. علاش كيجوني بزاف ديال الميساجات: اختي بشرى partager معنا شي فيتامين زوين، شي حاجة اللي هذا. وانا البنات راه والله حتى كنخلصوا بفلوسي بحر مالي، ما حتى شي حاجه، ما اشهار ما حتى شي حاجه. الا بغيتو تاخذوه سيروا la pharmacie، سيروا ال parapharmacie البنات، دائما كيكون رخيص، la pharmacie كيبيعوا غالي. انا كناخذو دائما من ديك parapharmacie اللي كاينه تحت، اللي كاينه في zéro étage، كاينه لتحت كاع البنات، تحت Primark. هذيك parapharmacie البنات راه كاينه، راه تتبيع بالرخا، يعني اثمنه مناسبه. سيري انت اختي لل parapharmacie اللي كديري غير ال pharmacie، كتكون شوية غاليه. انا نسكريني لكم ونخليه لكم، خذوه البنات. بالنسبة ل l'étagère ديالنا واعر والله يا البنات. الا بغيت نركبو، قلت ما نركبو حتى نوريه للبنات. واش سحابوا راسكم رخاصات؟ اختي راكم ماشي رخاصات البنات. هذا كيجي على هذا الشكل هذا، فيه واحد اللصقه هنا، كتجي حتى واحد اللصقه في الكرتونه. ها هي الاخوات، وكيوريك حتى الطريقة ديالو. شوف ها هما شارحين لك كلشي اختي، ما محتاجاش انا نشوف الطريقه، باين ساهل اختي. تجي واحد اللصقه اخرى باش بغيتي تفيكسيه زعما مزيان من هنا باش ما يتحركش، فهمتوا الاخوات؟ كيجي مجر على هذا الشكل هذا، كيجي على هذا الشكل هذا، فهمتوا؟ زوين، 6.99 اورو البنات. انا علاش بغيتو؟ شوفوا لي الاخوات، دابا انا هنا كنت دايرة هاد اللعيبة اللي كنت خديت من اكسيون، هذه اللي كنت انا دايره، وكنت البنات شنو دايرة فيها؟ دايرة فيها داك ديال المشوارات بحال هكا. المهم انا بغيت نحيدها من تما هذيك وبغيت ندير هذا. تقولوا لي الفكرة كي جاتكم؟ نقدر نديرو هنا، نقدر نديرو في الدوش، نقدر. انا البنات بغيت نديرو comme ça، وعاد غادي نلصقو باللصاق، عاد غادي نلصقو باللصاق، غادي داك السكوتش اللي دايرين، وبغيت نخليه comme ça. كي جاتكم الفكرة البنات؟ وبغيت نعطيكم حتى فكرة اخرى. بحال دابا انايا هنا دايرة ال cafetière ديال القهوة البنات، هنا انا حاطه ال cafetière ديال القهوه. بالنسبة للبنات اللي بغا يديروا فيها les capsules الاخوات، دابا تجي تحلي الماريو ديالك على هذا الشكل هذا، فهمتوا الاخوات؟ يعني ماريو العادي الاخوات، كديريه comme ça، فهمتوا؟ comme ça الاخوات، شفتوا؟ كنديرو comme ça صافي، وكنسد الاخوات وكنسد، فهمتوا؟ شوف الشكل ديالو كي جا. ها نتوما الاخوات. علم زوينات. يعني ها دابا واخا نحل انا الباب، شفتوا، واخا نحل واخا نسد، يعني ما متاثرش المجر. شفتوا البنات، يعني على هذا الشكل هذا. وبحال دابا انايا ال cafetière ديالي ديال القهوة ندير هنا les capsules، ندير اختي les tisanes، ندير. وجات فكرة يعني نجيبو هكا في الوسط باش يعطي واحد، يعني يعطي منظر زوين. وشو جا تاكري زوين مع الكوزينة ديالي، يعني جا مع الثلاجة مع البنات. هذا راه هو اللي كنت خديت من اكسيو، هذا راه انا ملصقاه مع الحيط. هذا هو اللي كنت خديت من اكسيو، كن partager ه معكم دائما، كنلصقوه البنات في الكوزينة. الا لقيتو نجبدو لكم. والله الا كيجوني عليه بزاف ديال الاسئله. شوف اختي غير من حاجه، شوف فين صدقنا البنات. راه هو هذا، شفتوا، ها هو هذا عيش اللي شاط ليا من المرة اللي فاتت. هذا كناخذو دائما من اكسيو، هو هذا اللي داير في الكوزينة ديالي البنات، هو هذا. والله القسم الا كنمسحو كنغسلو، يعني كنمسحو هكا دائما بال produit، كنمسحو بالماء، كنمسحو، ما كيوقع ليه حتى شي حاجة. راه داير في اكسيو غير شي اورو شي حاجة. هذا البنات الا بغيتو تاخذوه من اكسيو زوين. والله الا دابا حيت تنهضر تفكرت، حيت بزاف ديال الاخوات كيقول لك ولا راه ما لا اختي ما كاين لا ما لا. والله الا كناخذ دائما هذا الموديل هذا، وعاد راه بغيت ناخذو باش نبدلو، ولكن ما لقيتوش مع ما كيطير البنات، فهمتوا. ها هو داير غير اورو شي حاجه، كيجي ال rouleau كبير. هذا راه غير اللي شاط ليا البنات، راه هو هذا كيجي marbré اللي انا دائما كنلصقو من ورا البلاكه، وكتلصقيه باش كت protéger الحيط ديالك. فاش كتسالي كديري ليه غير comme ça اختي، كتحيديه صافي وتعفي، وتقدري تلصقي واحد اخر، تقدري ما تلصقيش. كناخذو دائما من اكسيو، راه هو هذا اللي دايرة. ما نطولش عليكم اختي باش ما يجيش هذا الفيديو طويل. يلا اختي خليكم معايا، نتوكلوا على الله. الزوينات ديالي ما تبخلوش عليا بال j'aime وال partage، كنبغيكم يا احلى اخوات. ونبداو على بركة الله اخواتي الجولة ديالنا. على الدخلة البنات ديال ليدل كتلقاو la promotion ديال هاد السيمانة ديال الخضرة البنات. اول حاجة اختي بغيت نبدا لكم ببطاطا البنات اللي حطيناها لكم en promotion. كتعجبني البنات هاد البطاطا ديال القلي، هذه البنات ديال الفريت، ديري لها اختي اورو 98، كيجيو فيها 2 كيلو، 2 كيلو البنات. حاطه لكم l'avocat، l'avocat الاخوات ديال اورو 89، فيها ثلاثة البنات، اورو 89. حاطه لكم اختي خيزو الجزر، ديروا له اورو 79 البنات للكيلو. حاطه لكم هاد التفاح هذا كيعجبني البنات، هذه اختي كتجي شاصيه، هذه البنات فيها 2 كيلو، 2 كيلو، ديري لها 2 الاورو 49، ولكن كتنقص لك 20% في l'application البنات ها هي، وكيبقى لك اورو 99 البنات، اورو 99. شوفوا يا البنات باش كنتصدم، هاد les moules هادو ديال الحلوة ما عقلتش البنات شحال كانوا دايرين ليهم، كانوا داروا ليهم 4 اورو 89، كنت partagé تهم معاكم. هاد les moules هادو كيجيو ديال الكيك، ديال الجينواز، ديال فهمتوا، هادو كيتحلوا moule البنات ديال الكيك. شوفوا البنات شحال دايروا له، ناقص 46%، غيبقى لكم اختي غير ب2 الاورو 63، 2 الاورو يا البنات. هاد les moules هادو كيتحلوا، كتجي فيهم بحال دابا كتصايبي كيجيبوا لك واحد الزواقه لتحت، فهمتوا، فيهم واحد الزواقه البنات. والله تفنيونين يا البنات. كيتحل هذا من هنا، كتحليه وتسديه. كاين هذا الموديل هذا، كاين اختي هذا الموديل هذا. والله تتصدمتي البنات في الثمن، غيبقاو لكم غير ب2 الاورو 89. حاطه لكم حتى هاد les moules هادو، هادو كيجيو ديال كتخلطي فيهم هكا salade، كتخلطي فيهم اي حاجة زوينين، كيجيو فيهم هكا جوج ديال les pièces، وباش حتى كتقدمي هكا بغيتي تحطيه هكا في البلاطو ولا زوينين هادو. اختي نقول لكم الثمن ديالهم، كانوا دايرين 3 اورو 99، ديروا ناقص 12%، غيبقاو لكم ب 3 اورو 49. هانتوما يا البنات حاطه لكم هادو اختي ديال الثومه زوينه، والله يا البنات الا زوينة فنه. كديري الثومه كديري comme ça صافي، وكتخرجها لك اختي مقطعه مقاده زوينه، كتمعسها البنات زوينة. هذه حاطه لكم هذه ديال الثومه، هذه اختي ديال اللوز، هذه اختي ديال اللوز زوينين والله زوينين، 2 الاورو 99. وهذه البنات قطاعه ديال البيض، كتقطع لكم البيض، تقطع لكم فروماج، تقطعوا اختي اللي بغيتو، زوينين البنات هادو. اختي خذي اللي بغيتي، 3 2 الاورو 99. البنات جيت بغيت ناخذ هذا الاخوات، لا بغيتو تاخذوها، اللي بغات تاخذوا لميمتها ولا الوالد ديالها ولا انا مع البنات. الوالدة ديالي كضرها الرجل ديالها، الله يشافيها، واي واحد ميمته ولا الوالد ديالو مريض الله يشافيه يا ارحم الراحمين. دعوا لي مع ميمتي، الله يحفظكم والله يخليكم لي احلى اخوات. مسكينه كضرها رجليها بزاف البنات. المهم هذا بغيتها غير بحال دابا كتكون غادية تمشى غير شوية ولا شي حاجة باش كتشد فيه، فهمتوا البنات. هذا كيتسنى باش عجبني، بحال دابا تتني وديروا في الصويك ديالها، احتاجتو تجبدو، ما احتاجتوش ما تجبدوش، فهمتوا البنات. هذا ما كيزلقش، كتجي فيه هاد اللعيبة زوينة البنات ديال سميتو وكيتسنى. هذا هو باش عجبني البنات والله. البنات هادو راه دايرين غاليين، انا مع وريتو ليها وقالت لي شرات واحد الموديل ماشي بحال هذا، شراتو 25 اورو البنات، 25 اورو من المغرب. وهذا البنات شوف شحال دايروا له هنا، وهذا زائد انه كيتسنى. وحتى الا بغيتو تاخذوه من la pharmacie راه غالية البنات، ولا parapharmacie والله البنات الا داير الثمن. هو انا كندير 7 اورو 99. شوف سبحان الله العظيم، كنت غناخذو لا ب 7 اورو 99، جيت دابا بغيت ناخذو لقيتو داير له 6 اورو 49 ناقص 18%. جاوني ما شاء الله بزاف ديال الاسئلة على الكوكوت ديال طيفال. عافاك اختي بشرى، الا مشيتي ليدل ولا لقيتيهم حاطينها partager ها معنا. البنات راه ما شاء الله احسن ما خديت باش كتعجبني facile البنات في الحلة، facile كديري comme ça كتحلى البنات، facile يا الاخوات واعرة. انا خديتها لميمتي البنات فنه، كتجي اختي بالكسكاس ديالها. ها هو البنات الكسكاس ديالها هذا، كديريه من التحت البنات، بحال دابا بغيتي تفوري شي حاجة، بغيتي تفوري، فهمتوا البنات، تفوري اي حاجة، تفور لك خضيره، لحم، اي حاجة يا البنات بالكسكاس اختي ديالها. عرفتوا راه زوينة ما شاء الله. نقول لكم الاخوات فيها على حسب 6 ديال الناس، يعني 6 لتر، على حسب ما بين 4 حتى 6 ديال الناس، 10 سنين ديال la garantie، 5 ديال ال système ديال ال sécurité البنات. الكوكوت ديال طيفال اختي ديال الحريره، اللي intéressé طار ليدل 54 اورو 99. لاول مرة ليدل البنات كيجيب لكم هاد ال qualité هذا. شوفوا يا البنات ال mixeur doré، عرفتوا الشكل ديالو كيحمق يا البنات، لقيته محلول وقلت ضروري يا البنات نوريه للاخوات. عرفتوا فيه واحد الحاجة زوينة اللي عجبتني، وهي من هنا البنات كتزيدي وكتنقصي، كتحكمي في ال vitesse ديالو. يعني بغيتي يعني طحني مجهد، يعني مجهد، بغيتي غير بشويه، بغيتي البنات عمري ما لقيت بحال هذا الموديل هذا، فهمتوا؟ يعني بغيتي طحني غير واحد شويه، بحال دابا كتبداي تطلعي في الكريم ولا كتبغي غير شويه، من بعد كتبداي تطلعي، من بعد كتطلعي، فهمتوا البنات؟ يعني كتحكمي البنات في درجه السرعة ديالو. والله يا البنات الا شي حاجة زوينة هذه ما كتلقيهاش في جميع الميكسورات. هذه انا بحرجتها البنات، زوينه. من هنا كتشعليه، عرفتوا زوينة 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 البنات. كاين فيه ال doré الاخوات وفيه ال noir. ال noir دائما كيجيبوه، ولكن اختي هاد ال doré هذا عرفتوا راه ما شاء الله البنات كيجيب الكاس ديال العصير ديالو. ها انتم البنات اللي intéressé، خوتي عندك نطيح لهم هادشي. البنات اللي intéressé، هذا اختي كطحني به العواصر، هذا بلا ما تحتاجي الكاس، يعني هذا direct البنات بحال هكا كتبغي تطحني كطحني، يعني فين ما بغيتي تطحني، فهمتوا الاخوات؟ ولا كطحني في الكاس، فهمتوا الاخوات؟ هنا بغيتي تضربي شي كريم، بغيتي تطلعي شي كريم، بغيتي، والله يا البنات الا زوين. كيجيو فيه ثلاثة البنات ديال les pièces، ثلاثة الاخوات ديال les pièces، ديروا له 19 اورو 99. عرفتوا عجبني الشكل ديالو ولقيته محلول، قلت والله تنوريه للبنات. عرفتوا راه ما شاء الله يا اختي كيجي élégant. وبالنسبة l'arrivage ديالنا اختي ديال اليوم الخميس، عرفتوا يا البنات حاطه لكم ما شاء الله حويجات غزالين يا البنات. شوفوا لي هاد السريولات هادو شارلي البنات، هادو بالنسبة للنساء الحوامل، اي وحده حامله الله يفكو حيلها بخير وعلى خير، واي وحده باغا الذرية الصالحة الله يفرحها يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. كنتمنى كلكم تكتبوا في التعاليق امين. واي وحده باغا الذرية الصالحة انت يا اختي المعنيه، هاد الدعاء ليك انت يا اختي، الله يفرحك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. البنات هاد السرولات هادو يعني هما بالنسبة للنساء الحوامل، ولكن اختي ماشي بالنسبة، يعني ماشي ضروري للنساء الحوامل الاخوات، فهمتوا؟ يعني حتى بالنسبة للاخوات اللي عندهم الكريشه، فهمتوا البنات؟ بالنسبة للاخوات اللي عندهم الكريشه يعني هادو كيلبسوهم. والله البنات انا كنت شريتهم فاش كنت حامله، ومن بعد اختي فاش ولدت بقيت كنلبسهم البنات، فهمتوا؟ كيجيو زوين وكيجيو طالعين وكيحميو حتى الظهر ديالك، يعني ما كيبقاش الظهر ديالك عريان ولا الكريشه، فهمتوا البنات؟ زوين. كاين هذا الموديل هذا وكاين هذا الخضيضر هذا، عرفتوا جايبين لكم بزاف ديال الموديلات فنينه. نقول لكم اختي الثمن ديالهم، هادو اختي دار لهم 8 اورو 99. نقول لكم هذا الموديل هذا البنات، عرفتوا هذا الشكل ديالو كيجي غزال البنات. كيف قلت لكم البنات راه ماشي ضروري للاخوات الحوامل، هذا اختي راه يلبسوا اي واحد. شوف البنات كيجي طالع من اللور، يعني كيحمي لك الظهر ديالك، خصوصا اختي في هذا البرد هذا، وكيجي طالع على الكريشه، يعني كيرد لك اختي شوية الكريشه، يشد لك الكريشه. زوينين البنات، فيهم ال gris، وشوفي لي اختي ال noir ديالهم والله حتى فنين. هادو دير لهم ناقص 30%، عجبوني وكيجيو سخيخنين. هادو ناقص 30%، كيجيو اختي سخيخنين في هذا البرد هذا. فيهم واحد الفتيحه في الجناب، فيهم البنات ال noir، فيهم ال gris، وفيهم اختي حتى ال rose bébé. هادو راه دايرين لهم ناقص 30%. شتو كيجيو في اللبسه، والله يا البنات الا كيجيو زوينين. حتى ال gris عجبني يا البنات. نقول لكم اختي الثمن ناقص 30% من 9.99 غيبقاو لكم اختي غير ب 6 اورو 99. لكم هاد débardeur ات البنات، هادو كيجيو فيهم جوج الاخوات، هادو كيجيو ديال الرضاعة البنات spécialement. كتحيدي غير هادي من هنا وكتقدري اختي ترضعي ال bébé ديالك. هادو راه كيكونوا غاليين يا البنات. جيبي لك هاد الموديل هذا فيه ال gris وال rose، كاين هاد الموديل هذا فيه ال noir والبيض، زوينين هادو البنات ديال الرضاعه. شوف الثمن ديالهم اختي كندير 11 اورو 99، دير لهم ناقص 16%، غيبقاو لكم غير ب 9 اورو 99 جوج البنات ديال les débardeurs. حاطه لكم هاد ليغين هادو البنات زويونين، هادو كيجيو طالعين فنين فنين. كاين فيهم البنات حتى ال XL، فيهم ال gris وفيهم ال noir، فنين يا الاخوات هادو فنين، وكنصح بهم البنات اللي عندهم الكريشه والله اختي وتاخذوهم تترحموا لي الوالدين عليهم، كيجيو طالعين يا البنات. هادو راه ما كيجيبوهمش ديما البنات، والله ما كيجيبوهم ديما، غير مرة مره. دير لهم اختي 4 اورو 99.